Merci, Monsieur le Premier ministre, Mesdames et Messieurs. شكرا معالي رئيس الوزراء. سيداتي سادتي، الأزمة الصحية هنا موجودة، ونحن سنقوم بكل إجراءاتنا أو بكل ما في وسعنا للإعداد للتعامل مع هذه الأزمة، وكل العاملين في قطاع التربية. هناك تحديات. مدرسة العمومية لا يمكن أن نضحي بها بسبب الأزمة الصحية. يجب للتلاميذ أن يذهبوا إلى المدارس، وسيذهبون إلى المدارس في الأسابيع انطلاقا من الأسبوع القادم، وهذا شرط بناء مستقبلنا ومستقبل أبنائنا وبناتنا. الحكومة تعي أهمية المدرسة. دون مدرسة فإن أشكال عدم المساواة المدرسية والتربوية وكذلك الاجتماعية تتعاظم. من الضروري لكل أطفال فرنسا أن يعودوا إلى المدارس، وهذا ما سيحدث في الأول من سبتمبر القادم، ولهذا يجب توفير بيئة مدرسية سالمة، وهذا مغزى البروتوكول التربوي الصحي الذي نشرناه والذي سيطبق في كل المدارس، والذي سيتعامل مع كل حالات الانتشار الفاعل أو المنخفض أو القوي للفيروس. قررنا أن حمل الكمامات من قبل البالغين ومن قبل كذلك كل من التلاميذ في الإعداديات والثانويات سيكون إجباريا. منذ بداية الأسبوع التقيت بممثلي نقابات وكلهم أعربوا عن ضرورة توفير بيئة عمل واضحة سالمة مستقرة لحماية كل العاملين في القطاع التربوي والتلاميذ والطلبة. البروتوكول الذي اعتمدناه بسيط مقتضب، والتوصيات واضحة ومتاحة على موقع على إنترنت لوزارة التربية الوطنية. الإجراءات والتوصيات الصحية بسيطة وسأذكر بها بعدما تفضل به رئيس الوزراء. الغسل اليدين بشكل دوري عدة مرات في اليوم. قد يتناسى البعض هذا الإجراء، ولا أظن بأن وزير الصحة سيعارضني. هذا الإجراء أساسي وضروري، ونعمل مع السلطات المحلية لتوفير الغسول، الصابون، المعقمات والسائل المعقم. وقمنا في العطلة الصيفية بعدة إجراءات وأشغال في المدارس والمؤسسات التربوية لتوفير هذه الأمور. وكما ذكرت هناك كذلك أمر ثاني، فرض الكمامات على كل البالغين العاملين في المؤسسات التربوية، حتى الأساتذة في الحضانات، دور التربية. هذا واضح. حمل الكمامات إجباري كذلك لكل التلاميذ انطلاقا من السادسة إذن الإعدادية، وهذا حسب توصيات منظمة الصحة العالمية. أود أن أنوه كذلك بضرورة التعقيم اليومي لكل الأماكن والمؤسسات التربوية، وهذا من صلاحيات المؤسسات أو السلطات المحلية، وهذا ما تقوم به السلطات المحلية. هذه الإجراءات تدربنا عنها خلال فترة رفع الحظر الصحي في شهر مايو ويونيو. إذن الفاعلون مستعدون سواء في قطاع التربية الوطنية، السلطات المحلية، وكذلك كل البالغين والعاملين في قطاع التربية، التلاميذ. إذا يسعدنا أن ما قمنا به في مايو ويونيو كان تدريبا، ونحن الآن مستعدون لهذا الدخول المدرسي. حاليا ما من إجراءات عامة مبرمجة للأماكن التي فيها انتشار كبير للفيروس، ولكننا أعددنا خطة بالاستشارة مع الولاة المدراء المدارس لكي نعتمد وننطلق في تنفيذ بعض الإجراءات بشكل آلي، ما أن نكتشف عن حالات لانتشار الفيروس بشكل فاعل، بالتعاون مع المديرية الإقليمية للصحة، مديريات التربية المحلية. ويمكن حتى اتخاذ إجراءات للإغلاق المؤقت لبعض الصفوف وحتى بعض المؤسسات التربوية. هذه الإجراءات تتكيف مع الوضع المحلي لكل مدرسة ومؤسسة تربوية.
بالطبع سنواصل توفير الدروس لكل صف أو مدرسة يتم إغلاقها للتلاميذ إذن عبر إنترنت بالتعليم عن بعد، وهذا من خلال خطة الوطنية للتعليم المتواصل. هناك مثلا دروس يتم تسجيلها حاليا، وهناك كذلك منظومة مكلاس لا ميزون، أي درس في المنزل الذي سيوفر على إنترنت. مغزى البروتوكول الصحي هو تحلي بحس المسؤولية، الطمأنينة للتلاميذ والعاملين في قطاع التربية لكي يكون هذه السنة الدراسية بناء لكل التلاميذ. فحتى في فترة الحظر الصحي فإن الأولويات التربوية تبقى أولويات ويجب تعزيزها لرفع المستوى العام لتلاميذنا ومحاربة كل أشكال عدم المساواة الاجتماعية والتربوية في بلدنا. Monsieur le Premier ministre, Mesdames et Messieurs, السيد vous le رئيس savez, le الوزراء، Premier سيداتي ministre سادتي، l'a rappelé, رئيس l'épidémie الوزراء ne ذكر s'est بأن jamais arrêtée dans notre الوباء لم يتوقف Elle في a en بلدنا، revanche ralenti considérablement et notre action collective, votre action, وانتشار الفيروس تباطأ بفضل عملنا الجماعي، عملكم، nous sommes وهذا ما parvenus مكن من à إنقاذ حياة casser les الكثيرين. chaînes de transmission, les chaînes de نجحنا في contamination, كسر سلاسل العدوى وانتقال الفيروس بفضل الإجراءات التي اتخذناها والإجراءات الوقائية. مبدأ الحد من انتشار الفيروس وهو أساس كل الإجراءات التي اتخذها بلدنا وكل بلدان العالم منذ عدة أشهر. Nous devons continuer à le traquer. الفيروس يجب أن نواصل تتبعه، وهذا على أساس ثلاثة تحديات تطرق إليها رئيس الوزراء، وسأقدم تفاصيل بشأنها بعد طلبكم ذلك رئيس الوزراء. أولا، لتتبع الفيروس يجب أن نقوم بفحوص واختبارات خلال فترة الحظر الصحي. اعتبرنا بأن أي شخص يشتبه بإصابته بالفيروس يعتبر مصابا بالفيروس، وهذا وفقا للتوصيات منظمة الصحة العالمية. مذاك التوصيات تطورت التوصيات الصحية العلمية الفرنسية والعالمية، فرضت علينا أن نزيد من عدد الفحوصات والاختبارات. معرفتنا بالفيروس فرضت علينا أن نزيد من عدد الفحوصات بالتعاون مع المختبرات العمومية والخاصة في بلدنا، وهذا ما عزز من قدراتنا لإجراء هذه والاختبارات. وكنت قد أعلنت في ندوة صحفية سابقة بأننا هدفنا هو 700,000 اختبار أسبوعيا، ونجحنا في هذا. وأود أن أشكر كل من شارك من قريب إلى بعيد، من قريب وبعيد، في عملية تعزيز الفحوصات. ونحن الآن نجري تقريبا 48,000 raison, cette augmentation n'est pas terminée. C'est un effort de diagnostic et de dépistage sans précédent dans l'histoire des maladies infectieuses en France. Je me suis entretenu avec les laboratoires hier, à qui j'ai fixé un objectif de monter à court terme à 1 million de tests par semaine. Alors pourquoi 1 million de tests? Ce n'est pas un totem,